يا محليها الدار، عجبتني قداش مشرها. ما عندك ما ريت، اجا نمشيو للراجل قاعد يستنى فينا وتزيد يحكي لنا عليها الدار. مرحبا بكم. عايشك. مرحبا. سامحني، والصغار وين باش يلعبوا؟ نخاف عليهم الكراهب. انا نتصور. لا ما تتصورش مسيو، ما تتصورش، على خاطر السكنة عندنا في résidence ايه bien sécurisée. باهي. كان عائلتي تجيني انا ما عندهمش كراهب، كيفاش نعمل في ال transport؟ تو نتصرفوا كيك. لا ما تخافش، على خاطر résidence ايه ماهيش بعيد على محطة المترو هاي لهنا، ماهيش بعيد على centre منوبه هاي لهنا، ماهيش بعيد على بلديه منوبه هاي لهنا، قريبه لكل شيء. ايا باهي هنيتني. مالا توا قعدنا كان الاكسسوار نتاع الدار والكوجينه. اي هذوك تو ناخذوهم مع ال meuble. لا مسيو، خممنا فيه احنا الشيء هذا. résidence ايه الكوجينه نتاعنا bien équipée. اللوح اللي تشوف فيه حتى les placards اللوح premier choix. نزيدك حاجة اخرى بخلاف اللي عندنا ال chauffage central. ايا باهي فرحتني. وحنا كرهبتنا وين نجمو نحطوها؟ ما عادش نحطوها قدام ال résidence باز. لا مدام، لا عندك وين تحط كرهبتك مدام. عندنا sous-sol وعندنا cellier، كان عندك شي هكا باش زيت تحب تحط ولا تحب تعاقب شكون تحطه في ال cellier هذاك. en plus مدام عندنا deux ascenseurs مش اسانسور واحد، معناها الله اللي يقدر كان نهار تعاركتوا كل واحد يطلع في اسانسور وحده. الله اللي يعارككم. en plus راهو ال design نتاعنا راهو raffiné و moderne هكا كيما قاعدة تشوف مدام. نروح تكمل وحدك ولا ما عنديش كلمة هوني انا ولا كيفاش؟ كيفاش بابا؟ ما هو الكلام عليه هو حبي مش عليك انت. مالا قداش الاسوام مادام حاجة لوكس هكا اكيد راهي غالية. لا مدام، لا مدام، مدام، لا مدام، انت جيت لناس عندهم 30 سنة خبره، معناها résidence ايه الاسوام نتاعها مدروسة وتواتي الناس الكل. انا عجبتني فيها اللي نحب عليها الكل، اما نخذها لي. ان شاء الله مبروك مدام، ان شاء الله مبروك. ما نتصورش باش تحرمها من حاجة هي حبتها، لا ما نتصورش. en plus باش تلقى في الدنيا فرحه اكثر من الفرحة اللي في عينيها هذايا. لا résidence ايه زادها عندها الحق تتضرب في هالدار، عندها الحق. حنين لا وداخل بالحسنى. اول مرة انا وياك نتفاهموا على راي دارنا ما تكون كان من résidence ايه.